نقدر نقول لكم السبب حيت عادي تسمعوه. المهم سبب باختصار هو فاش دار ولد الشينويه الفيديوهات، مشيت تواصلت معاه، قلت ليه حشومه عليك رضا، انا ما كنعرفك ما كتعرفني، علاش قلتي فيا هذيك الهضرة بحال هكا؟ قلت ليه علاش زعما توسخ ليا السمعة ديالي وانا ما عندي حتى شي علاقه، يعني طرا مشكل بينك وبينهم، انا ما يعني ما كاينلاش تدخلني في الموضوع. قال لي اختي انا ما كنعرفكش، قال لي هي اللي قايله عليك ديك الهضره. Vraiment عرفتي ملي قالها ليا تصدمت والله، ما يمكنش وحق الله.